بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم في الفيديو ده عن حاجة ناس كتير أوي سألت عليها. لو أنا في إيدي بلية مصدية مثلا أو مكسورة أو الرقم اللي عليها اتمسح، هل أقدر أوصل للرقم بتاعها اللي في الكتالوج عشان أطلبها أو أطلب مكافئ ليها من شركة تانية عن طريق المقاسات بس؟ هو المقاسات بس مش هتكفي، لازم يكون معايا المقاسات والشكل كمان. فتعالوا نشوف الموضوع ده ممكن نعمله ازاي. همسك البلية اللي معايا. لو أنا معايا بلية زي دي أهي مفيش عليها أي أرقام خالص، أول حاجة لازم اقيس القطر الداخلي، وده حاجه مهمه قوي، اللي هو الانر دايمتر. لازم اقيسه كمان واسجله كمان. مثلا لو في الحاله بتاعتنا دي هنفترض ان هو طلع 35 مللي، وبعدين اقيس القطر الخارجي للبليه اللي هو هيركب في الهاوسنج، اللي هو الاوتر دايمتر، ونقول مثلا طلع 55 مللي. الحاجه التالتة المهمه هو العرض، الويدث بتاعي. آه، البليه دي هتقعد جوه الهاوسنج على مساحه قد ايه؟ فطبعا هنفترض ان هي طلعت 10 مللي. اخد الارقام دي اسجلها واخليها معايا عشان هحتاجها. طيب في حاجه كمان مهمه، ان انا ابص على البليه اللي في ايدي دي واشوف نوع السيل اللي راكب جواها. نوع السيل في الحاله اللي احنا فيها دي ار اس، اللي هو ايه؟ اللي هو سيل كاوتش او آه رابر، ما يكونش حديد، لان ده طيب وده طيب. فاحنا وصفنا الحاله اللي قدامنا، يبقى البليه بتاعتنا اللي قدامنا دي ال- الانر والاوتر والويدز عباره عن 35 55 في 10 مللي. يبقى انا كده وصفت الابعاد بتاع البليه. طب فاضل ايه؟ لازم اعرف الابعاد ولازم اعرف النوع. لو جينا بصينا البليه دي شفنا الشكل اللي قدامنا ده وده، الخطين دول بيقولوا ان الكوره دي بايت نصها في الاوتر ونصها في الانر، ولها شكل الجروف اللي انا علمت عليه ده. يبقى دي ايه؟ يبقى من الشكل ده لو احنا شفنا قرص البيرنج كويس وعرفناه وعرفنا انواعه من الكورس اللي اتكلمنا فيه قبل كده، يبقى دي من الشكل دي ديب جروف بول بيرنج. طيب زي ما عرفنا بالكورس برضو زمان ان الديب جروف بول بيرنج بيبتدي برقم 6، يبقى عندي الرقم بتاع البلية دي اول رقم فيه 6. طيب ولسه بقية الارقام. طيب طب انا قست القطر الداخلي صح؟ طيب اخر رقمين احنا ليه خدنا رقم 6؟ لما جينا نقول ان اول رقم طلع 6 لانها ديب جروف بول بيرنج، لو بصينا كده في السطر اللي فوق هنلاحظ ان كل نوع بلية بيبتدي برقم معين. يعني عندنا اهو السيلف الايننج بول بيرنج بيبتدي بواحد، التيبرد بيبتدي باتنين، هو او السفيريكال رولر بيرنج، الدبل روس بول بيرنج بيبتدي باربعة. فزي ما بنقول كل نحفظ الشكل ده او نبقى عارفين مكانه في الكتالوج فين. تمام. تعالوا بقى نخش نفتح الكتالوج بتاعنا. لما نفتح الكتالوج احنا عرفنا انها ديب جروف بول بيرنج، يبقى افتح الجزء البارتيشن بتاع الديب جروف بول بيرنج. تمام. اهم نقطة او اهم رقم بدخل بيه الكتالوج هو القطر الداخلي. طيب القطر الداخلي بتاعنا كام؟ القطر الداخلي بتاعنا اللي هو ده اللي احنا قسناه طلع كام؟ طلع 35. يبقى اجي اللي هو الدي سمول، ايوه هي دي اللي علمنا عليها بالاحمر، وامشي منها اجي لحد ال 35. هتلاقي قبليها 30 35 40 45، ناخد ال 35. تمام. فاضل ايه تاني؟ فاضل القطر الخارجي. القطر الخارجي اللي احنا شفناه ده، القطر الخارجي ده اخده وادخل بيه تاني قصاد ال 35، الاقي ادي القطر الداخلي في اتنين 55، في قطرين 55. اخد مين فيهم؟ انا لسه مش عارف. طب اجي اشوف العرض. العرض بتاعي بي، العرض بتاعي بي 10، عندي اتنين بليتين، اصبح عندي بليتين قطرهم الداخلي 35 الخارجي 55، العرض بتاعهم الاتنين 10. امشي قصاد الاتنين دول لحد اخر الصف، الاقي فيه 6019 07، 6019 07. الله، بس في فرق ما بينهم. ايه الفرق؟ الاولانيه 2 ار زد والتانية 2 ار اس. ايه ده؟ 2 ار زد يعني السيل البليه دي مقفوله من ناحيتين بحديد، كفر حديد. 2 ار اس البليه دي مقفوله من ناحيتين بسيل كاوتش. تمام. يبقى انا البليه بتاعتنا كانت ايه؟ كانت كاوتش، فانا هبدا اخد الكاوتش. يبقى انا وصلت كده للبليه. وصلت كده للبليه. طيب لو افترضنا ان كانت البليه بتاعتنا دي برضو، مثال تاني، 35 زي ما دخلنا بالانر 35، لكن الاوتر بتاعها كان 72. فتمام، هلاقي عندنا 3 72. او اجي اخش على الاوتر، القطر الخارجي بتاعها طلع 17، في عندي 2 17. نفس الشيء بصيت على 2 17، امشي لاخر السطر خالص لقيت نفسي
واقع ما بين 4 بليات، 6207 2 زد و6207 زد. ايه ده؟ 2 زد دي يعني مقفولة من ناحيتين. طب وزد يعني مقفولة من جنب واحد، يعني فيها جنب مفتوح وجنب مفتوح مقفول. طيب اول بلية 6207 2 ار اس 1 او ار اس 1. لا، البلية دي مقفولة من ناحيتين برابر ولا مقفولة من ناحية واحدة برابر اللي هي ار اس 1. تمام. الطريقة دي تطبق على اي بلي بأي شكل بأي مقاس، بس اهم شيء ان انا اعرف، لازم اشوف كورس البيرنج كويس واطلع عشان اعرف منه لما ابص على البلية اقدر اعرف نوعها ايه، فاقوم اخش على الكتالوج على النوع ده. طيب زي ما قلنا ادي البلية الزد زد وادي البلية الار اس. طيب في حالة تانية. ايه الحالة التانية؟ ان يكون عندي رسمة في عليها بلية شكلها باين انا شايفه، لكن مش عارف مقاسها. وبعد ما افك يبقى انا عرفت الشكل من الرسمة وعندي المقاسات. طب ارفع المقاسات من البليه دي طلعت متكسره خالص، او البليه دي الترومبه دي لقيتها مركونه في الورشه والبليه القديمه بتاعتها ضاعت، بس انا عندي اللوحه. طيب من اللوحه هعرف الشكل بتاع البليه، بس رقمها مش موجود. فاقوم امسك الهاوسنج بتاعي وهو فاضي كده، ما فيهوش عمود ما فيهوش حاجه، واقيس قطر العمود بره، فعرفت الانر بتاع البليه صح، عرفت انر البليه، القطر الداخلي بتاع البليه. واجي اقيس القطر الخارجي بتاع الهاوسنج. انا ما عنديش بليه، خدوا بالكم، انا هقيس العمود وهقيس الهاوسنج. طيب القطر الداخلي بتاع الهاوسنج اداني القطر الخارجي بتاع البليه، يبقى انا عرفت القطر الخارجي بتاع البليه. تمام. فاضل ايه؟ فاضل العرض. طب ايه العرض اجيبه منين؟ العرض بصوا كده، البليتين دول بليتين قاعدين على كتف من ناحيه جوه من ناحيه الزيت، وقاعدين من بره الغطا قافل عليهم. يبقى المسافه دي لما اجي اروح انا جاي اقيس المسافه الكليه وخاصم منها قيمه الكفر، الكتف بتاع الغطا اللي قافل عليهم، يديني المسافه دي. ايه المسافه دي؟ هو دي عرض البليتين. يبقى انا جبت القطر الداخلي للبليه، جبت القطر الخارجي للبليه، جبت عرض البليتين مع بعض اهم، اللي هو اللي احنا جبناه. تمام. طب الشكل اللي قدامنا ده لو احنا عارفين بقى كورس البيرنج كويس وبصينا عليه، يقول ان دي انجولار كونتاكت بول بيرنج. اتنين مش واحد، دول اتنين. تمام. يبقى انا في الحاله دي عرفت القطر الداخلي، عرفت القطر الخارجي، اخد العرض اللي انا جبته ده اقسمه على اتنين عشان دول بليتين، ويبقى عندي الانر والاوتر والعرض، ادخل بيهم الكتالوج بنفس الطريقه، ابتدي بالقطر الداخلي وبعدين بعديه اخد القطر الخارجي المناسب بالنسبه لي واخد العرض المناسب. وفي الحاله دي يبقى انا وصلت للبليه برضو. تعالوا نشوف شكل تاني. لو عندنا شكل زي ده ما عندناش كتف، بس عندنا العمود اهو، اقيس القطر الداخلي للبليه وادي القطر الخارجي للبليه اجيبه من الهاوسنج. طب والعرض اجيبه منين؟ العرض احنا عندنا فيه في الناحيه الشمال فيه كتف اهو متخلق في الهاوسنج، والناحيه اليمين فيه سناب رينج اللي متعلمه بالاسود ده. اقيس المسافه دي اعرف العرض واخش الكتالوج بنفس الطريقه، يبقى انا كده جبت رقم البليه. هل البليه كده انا جبت كل مواصفاتها؟ لا، في حاجات انا لازم اكون عارفها قبلها او اعرف اختارها كويس، اللي هو نوع الكيج. هل البليه دي سي 3 ولا سي 2 ولا سي 4؟ لازم ابقى عارف الخلوص بتاعها ونوع الكيج بتاعها. في حاجات صغيرة لازم نبقى عارفينها او نعرف نعمل اختيار ليها لو احنا مش مكتوبة عندنا. آه، من البلية اللي قدامنا دي شكلها ده يقول ان هي ان يو، اللي هي سندريكال رولر بيرنج تايب ان يو. يبقى انا جبت اخش الكتالوج في الان يو بالقطر الداخلي والقطر الخارجي والسكنس اقدر اجيب البلية. متشكر جدا لحضراتكم.